بسم الله الرحمن الرحيم. قصة صديق العصافير. أسعد معه كلب أبيض صغير يحبه ويلعب معه ويسميه ريحان. وكان ريحان يحب أسعد ويمشي معه في كل مكان ليحرسه. وإذا ذهب أسعد إلى المدرسة عرف ريحان وقت رجوعه وراح ينتظره. وفي آخر السنة نجح أسعد في الامتحان وطلب من أبيه مكافأة. اشترى الأب لأسعد بندقية صغيرة وعلبة رش للبندقية. فرح أسعد بالبندقية والرش، وصار يخرج كل يوم ويصيد العصافير. وما كان أسعد يعرف أن كلبه ريحان صديق العصافير. تألم ريحان لما رأى العصافير ميتة، وقال لأسعد: حرام عليك. لم يسمع أسعد كلام ريحان، واستمر يصيد العصافير كل يوم. حزن ريحان وفكر في حيلة، وخرج مع أسعد للصيد. جرى ريحان للشجرة التي فوقها العصافير واختبأ عندها وانتظر. سمع ريحان أسعد يطلق بندقيته، فجرح نفسه بأسنانه وصاح: مت. رأى أسعد دم ريحان فبكى وقال: يا خسارة، أنا قتلته، وكسر بندقيته. فهب ريحان وحضن أسعد، فضحك أسعد وعرف حيلة ريحان.